وحدة 105 سيدي. نحن هلأ بالمحيط الهادئ شمال غرب جزيرة وي. بانتظار الأوامر سيدي. مرحبا يا شباب. انتوا لازم تشربوا من هذا الدواء. أنصحك تشربها. ليش؟ ما هو دكتور. لا تشرب. وانتوا كمان لا حدا فيكم يشرب. هن لساتهم تعبانين، ما خرج يعملوا مقابلة. انت لا تاكل هم ابدا، انا رح كون كتير لطيف معهم. ما عم صدق، انا كنت مفكرهم جنود حقيقيين بس هدول اولاد ومبينة صحتهم جيدة. هن ما بيفهموا انجليزي. هدول البحارة ضلوا بالمحيط الهادي 49 يوم بدون مي واكل، ومشان هيك شو بتفرق بأي لغة بدنا نحكي معهم؟ مرحبا. بكرة بسان فرانسيسكو بأمريكا ناطرينكم. شو يعني ناطرينكم؟ كيف بيسمحوا للأمريكان ينغزوهم؟ شو هالحكي هاد؟ هدول ما جربوا يقاوموا حتى. وهلأ إذا هن ضلوا هنيك، أنت متخيل حجم الفضيحة؟ عن جد ما عم صدق. سبحوا لأمريكا. لو سحبتهم المي على القطب الشمالي كان أحسن. شو بصير فينا إذا قنعوهم باللجوء وصاروا يعملوا مقابلات صحفية؟ نحن ما رح نعلق على هالشي بنوب. مفهوم. لا فهمتني غلط، نحن ما حنعلق، أما أنت اشتغل. المهم ما تسمح للصحافة يعملوا منا قصة سياسية. خليهم يكتبوا إنه هدول صيادين وضاعوا بالبحر وهن سكرانين. بيترو بروكولوفيتش، فهمني شو يعني خليهم يكتبوا؟ مع انه كتير جاي على بالي يصير هيك، بس مو عرفان كيف بدي اوصل هالفكرة. تقدر جريشة، إذا نويت بتقدر. شوف هي، خود فكرة. نحن ما بدنا حرب، والأهم من هاد ما بدنا سلام بشروطهم بنوب. كلامك حلو، بس بنصحك ما تشوف حالك. أنا ما بنكر إنه حكيك عجبهم كتير، لهيك طالما وصلت للصحافة الألمانية بتقدر توصل للأمريكية. حسب حكي البحارة ب2 أيار أبحروا بالبارجة تي 36. شو هي تي 36؟ البارجة تي 36 انفصلت عن المرسى، وبسبب الموج خربت محطة الاتصال وطلعت من الخدمة، لهيك ما قدروا يتواصلوا مع القيادة. مهمتنا نقنع الصحافة الغربية انه القوات الأمريكية طلعوا على سفن صيادين مساكين. الشباب كان جاي على بالهم سمك وراحوا من دون موافقة. بهالحالة منكتب خطاب للملحق الصحفي بسفارتنا. ايه بس في شغلة، وزارة خارجية الاتحاد السوفيتي ما بدها تعلق على الموضوع. طيب مو بيكون أسهل نتشكر الأمريكان على إنقاذهم لبحارتنا من الموت؟ روتا كارلوفنا، معقول مفكرة انه الأمريكان أنقذوا جماعتنا هيك كرم أخلاق منهم وبدوافع إنسانية؟ وليش جماعتنا ما أنقذوهم؟ ما قدروا يتواصلوا معهم، ما كان في إمدادات، وبالإضافة للعاصفة بعد أسبوع وقفوا البحث. تخلوا عنهم يعني؟ إيه بس مين كان متوقع رح يتحملوا كل هالوقت؟ هذا الغريب بالموضوع. المهم بدي كل المقترحات اللي عندكم بكرة على المكتب. إلهم شهر ونص ضايعين بالمحيط ولحالهم. ما أنت بنفسك قريت إنهم من الجوع أكلوا الأحزمة والجزمات والشحم؟ تعرف شو هو الشحم؟ هدول أبطال وبدنا نكتب عنهم إنهم صيادين؟ اللي واصلنا نحن عرفناه من مقالة أمريكية واحدة، بس شو اللي صار بالحقيقة ما حدا فينا بيعرف. ماشي، فهمت. وأنت شو رأيك؟ أنا ما بفهم بهالموضوع وبدوخ بالبحر. تفضل. بدوخ إيه؟ مو طبيعيين. أنتوا شلون مو حاسين بالقصة؟
كيف الحزب قبل ناس بلا رحمة مثلكم؟ لسه ما قبلوني. روق ليون، بالنهاية هن حاولوا يعملوا كل شيء بيقدروا عليه، والمهم بالقصة الإرادة والقوة. مو شاطر إلا بطق الحنك. بس لو ضليت 49 يوم بلا أكل ومي كنا شفنا قوتك وقتها. خلاص أنا لازم روح. عمالة ليك مورا سمع لي. هات. المبادئ الأخلاقية في الحزب الشيوعي الوفاء للعمل الشيوعي، حب الوطن الاشتراكي، التعاون والمساعدة الرفاقية، الجميع للفرد والفرد للجميع. نسيت شو بعدها. ما تصالحتوا لهلا؟ لا، كنت عم أفكر ابعث لها رسالة أعتذر فيها. روح وسجل لها رسالة صوتية، أنا هيك تقدمت لنيلي. إيه وزبطت معك؟ عن جد أنت واحد مو معقول. صحيح، عفواً. ركز أركاش، بهيك عقلية ما راح ينسبوك للحزب. مو مجبور تشربه، في فودكا. مو مشكلة. رومانسية يعني رومانسية. شوفي ليش عم تضحك؟ يعني في شي معلق بسناني؟ مو متذكر معقول؟ شو؟ انت قلت هذا الحكي بموعدنا الثاني. رومانسية يعني رومانسية، وبعد هيك مو متذكر؟ ايه مزبوط، العصفور عملها عطايتي. بحياتي ما بنسى وشك اليوشا. طيب انسي انسي. روت، ما صار الوقت لنجيب ولد. ماني حابة نحكي بهذا الموضوع. هلأ أو بعدين بدنا نحكي. اللي صار صار، حرام تعاقبي حالك طول العمر. بس هاد كان قراري، وأنا بس المسؤولة عنه. الموضوع مو بهالبساطة، عم تفهم علي؟ شكراً على العشاء. جيرا سافرت على البارجة تي 36. ليش مين فكرني؟ ما فهمت. هي مو بارجة، هي مجرد عرباية. عن جد؟ وإذا طلعت فيها على المحيط؟ يا زلمة حاجة جنان بقى. إذا بتروح سباحة بيكون أسهل. عن جد؟ هدول أبطال لك. هدول مين؟ ممنوع أحكي، هذا سر. يا أهلا وسهلا. تاخذوا شيء؟ وين أخذنا؟ انتوا رح تصيروا مشهورين، أنا رح ترجم لكم هون. تفضلوا. استنى شوي، ما رح نرجع، رح يعدمونا. حاجة تكبر الموضوع، خلينا نقول لهم رح نضل. خراس يا حقير. مي، أعطونا مي. شو اللي صار؟ شو عم يصير؟ خبرهم ينقلونا على السفارة السوفيتية فوراً، وإلا رح نضرب عن الأكل والشرب. غريغوري فلاديميروفيتش، البحارة رفضوا يحكوا مع الصحافة الأمريكية، وهي البارجة امبارح عرفت إنه ما فيها تبحر، ما بيصير يطلعوا فيها على المحيط أساساً. وشو لازم أفهم من هالحكي؟ إنهم مالهم منشقين. ليش مين قال عنهم إنهم منشقين؟ ما هن صيادين؟ عم تقولوا عنهم صيادين لأنكم خايفين إنهم يكونوا منشقين. كورنييف معه حق، وخاصة إذا انحكى بشي بمس سمعة البحارة وشرفهم. احتمال وقتها يضلوا عن جد بأمريكا، وهيك منكون نحن اللي جبرناهم على هي الخيانة ليحموا حالهم. موراتوف، شو تحليلك للموقف؟ اسمعوني،
على السواحل الغربية نحن ما عنا سفارة هنيك. الأمريكان أكيد رح ينقلوهم على سفارتنا بواشنطن، ما رح يخلوهم هنيك بنوب. بهالحالة الوضع رح يصير خطير غريغوري فلاديميروفيتش. ليش؟ هلأ على حسب توقعاتي إنه وقت ينقلوهم للبحارة رح يعملوا لهم غسيل دماغ، وحتى لو ما كانوا خونة وانشقوا، بس ممكن كتير بعد هيك رحلة بالأراضي الأمريكية يصيروا خونة. لازم نطالب ببحارتنا فوراً ونفهمهم قديش نحن ناطرينهم. ممتاز. وكيف لازم نعمل هذا الشيء؟ مين منهم عايش قريب كتير من موسكو؟ مام شيف من نيفيريفو بريف موسكو. ممتاز. مام شيف هو الرتبة الأعلى. بكرة لازم نجيب أمه لهون ونخليها تحكي مع ابنها بالتليفون، وهالشي حيكون بوجود الصحافة الأجنبية. خلي الكل يكتبوا كيف ناطرينهم هون بالوطن. هذا الشي رح يكون كافي. وإذا بعدها ما بيرجعوا لهون، وقت العالم رح يعرف إنه الولايات المتحدة الأمريكية عم تاخد أولادنا منا. خطة جريئة روتا كارلوفنا. برأيي لازم نعمل هيك غريغوري فلاديميروفيتش. انت عم تفكر كيف الاتحاد السوفيتي ما يخسر، واللي عم اقترحه انه نجرب نربح. أنا ما عم أفهم يا مورا، ما عم أفهم. شوف لقلك، نحن الاثنين بنفس الوظيفة وحتى بنفس المنصب. أنا يتيم وأنت يتيم كمان، بس نحن ما بنشبه بعض ولا بأي شكل. عندك شقة أو سيارة وأنا أندبوري ما عندي شيء. بظن الظلم الطبقي واضح. هلا عن جد هي السيارة لإلك؟ إلي. ومن وين جبتها؟ من مصرياتي. على الرواتب تبعنا؟ ضليت 5 سنين بلا أكل؟ جمعت. برافو عليك. تعرف بشو عم فكر؟ لتكون بعتنا للمخابرات الأجنبية لتجيب حقها. شو حزرت؟ لوين رايح؟ معقول وصلنا؟ في حدا بالبيت؟ ناتاليا ريناتوفنا. ناتاليا مرحبا. أهلين. نحن من الخارجية. بارح اجوا لعندي واستجوابوني. مين اللي اجا؟ جماعتكم من الأمن الداخلي. نحن مو من الأمن، نحن من وزارة الخارجية. ايه ما بقى فهمت شي بنوب. ناتاليا ريناتوفنا، بدنا اياكي تيجي لعنا بكرة على موسكو لو سمحتي. مفهوم. وين بدي وقع؟ انتي ما في داعي توقعي على أي شيء. لو سمحتي لا تخافي، ما في شيء بخوف. بدنا اياكي تجي لعنا بكرة وتحكي مع ابنك. ابني هو بموسكو؟ رجع لهون؟ قريبا رح يرجع. بكرة انت بس رح تحكي معه على التليفون، بس بوجود الإعلام. مفهوم. اجوا عالم من الجريدة. اجا واحد لهون. من أي جريدة؟ ما بعرف، بظن لتواني. هو حكى معي شوي وصور كل شي هون. مين اجا؟ أنا بقوم. رح شوف مين. اعدي لي. مساء الخير رفيق بيريكوف. أهلين. بيقولوا ما بيصير البنات المحترمين يجوا بدون دعوة، لهيك تعا معي فوراً على جورافلي. التاكسي عم تستنانا. أنت رح تفوتي، أنا داعيكي على العشاء.
ليش ما عم تاكلي؟ ما بدي آكل. لو سمحتي كلي بابا. ما بدي آكل. آنيتشكا، اسمعي لبابا لما بيقول. شو هالحركات هاي؟ نزلي ايديكي وكلي. شو رأيك ألعب أنا وياك حجرة ورقة مقص؟ رح أقول لك كيف بتنلعب. الحجر بيكسر المقص والورقة بتغطي الحجر، أما المقص بيقص الورقة. حجرة ورقة مقص 1 2 3. أنا اللي ربحت. بو. مرة تانية. يلا حجرة ورقة مقص 1 2 3. لا أوه. لا تقوي هيك لو سمحت. العب أنا وياكي. يلا لكان. حجرة ورقة مقص 1 2 3. انتي ربحتي. لسه بدي ألعب حجرة ورقة مقص. بس بتعرفي شو؟ لازم يكون عندك طاقة لتقدري تلعبي بهي اللعبة، لهيك لازم تاكلي كل شي وبعدها بنرجع بنلعب. رح آكل عالسريع. طيب شكرا لك. اجت امه لمام شيف؟ كورنييف عم يستقبلها. برأيك كم صحفي رح يجي؟ لو فيغارو، ليمون، جارديان رح يبعتوا مصور، بس كونواي من التايمز أنا ما لقيته. هي مو خبرية. كونواي ضروري يكون موجود. بعرفه من أيام باريس. إذا هالزلمة بيكتب في 20 جريدة رح تاخد مقالته. غريغوري فلاديميروفيتش، أنا اتصلت بكل الأوتيلات وقال ما في حدا بهذا الاسم. ما بيمشي الحال مراتوف، لازم يكون بموسكو. دور عليه منيح. طلعتي على الطابق 14 من قبل؟ بتبين كل موسكو. أول مرة بطلع بأسانسير. ليكي خالي، انت هلأ رح تسمعي صوت مارات، وهذا هو المهم. وين حاجزينه؟ هو مو محجوز، بس لساته بأمريكا، رح يقضي ليلة بدنفر، ولهيك رح نتصل فيه على الأوتيل. دنفر بكولورادو، البلد اللي فيها خنافس. ايه هو هنيك. أنا حضل هون. ما رح خليك. أنت شو بتفرق معك؟ قل لهم ما قدرت أمنعه. ساوي اللي بدك إياه. يا ريتني ما أنقذتك لما كنا على البارجة. لو بعرف ما بدك ترجع على وطنك كنت تركتك تموت. إذا أنا بضل هون أنتوا رح تتبهدلوا. طيب يا مارت، أنا رح روح معكم. تفضل. امشوا معي يا شباب.
بلش تصوير يلا. أهلا. هي والدته للأسير. ايه بعرف. وبتمنى تجاوبنا على كل الاستفسارات اللي عنا. نتمنى هالشيء. دقيلن. صاروا معك على الخط. مرحبا، معك وزارة الخارجية السوفيتية. شكرا. لحظة شوي، عنا أخبار ممكن تكون مهمة بالنسبة لإلكم. لو سمحتي وصليني مع السفارة السوفيتية بواشنطن. هن معك على الخط. مرحبا، أنا روتا بلاومني من وزارة الخارجية السوفيتية. لو سمحتي بدي أحكي مع الطاقم اللي كان على البرجة بإمرة الرقيب مارات مامشيت. إذا الشباب صاروا عندكم بدي أحكي معهم. هيك لكان. بتمنى تقبلوا اعتذاري بس ما رح نقدر نعمل الاتصال بسبب مشاكل تقنية. آسفين. شو صاير؟ معقول جابونا على الفاضي؟ كيف بدعونا على الحدث وهن مو جاهزين؟ فعلا معك حق. هذا شيء مو صح هذا ابدا. بحكي مو منطقي. اشرحوا لنا شو اللي عم بيصير. شو وضع ابني؟ عايش؟ ايه أكيد عايش. لكن ليش ما سمحوا لي أحكي معه؟ عم يحكوا معه ومع البحار الباقيين كمان حتى يفهموا شو الموضوع. مين؟ الشرطة صح؟ مو بالتحديد. ليش هيك؟ ليش عم يصير هيك؟ هو مانو خاين. بترجاكي تساعدي ابني، هو حدا كتير منيح. لا أحل الموضوع، عملوا شي شغلة. عندك أولاد؟ ايه عندي ابن أصغر من ابنك ب3 سنين. لو سمحتي بترجاكم لا تتركوه. بوعدك أعمل كل شي بقدر عليه لحتى رجع لك ابنك بخير وبسلامة. خالي ناتاليا، خليني أوصلك على البيت. سامحينا خالي ناتاليا. انتو مالكن علاقة، هذا كله بسبب المصورين. وإذا بينشروا اللي صار مام شيف رح يوقع بمشكلة أكبر من هي، صح؟ ما رح ينشروا، لا تخافي. صحفيين اليوم بس كان بدهم يصوروا، مو مثل اللتواني. كان مؤدب معي، شفق علي، سألني كل شي بخصوص ابني. تتذكري كيف عرف عن حاله؟ بتذكر اسمه كونييف. كونييف؟ ليتواني؟ لكنتو أجنبية؟ صدقني ما بعرف، بس كان عم يحكي مكسر. تفضلي خالي على مهلك. مع السلامة. مع السلامة. تشيرنيخ، أنا بدي أشوفك ضروري كتير. الموضوع شخصي. مطعم جرافلي بعد نص ساعة. حكون هنيك بعد نص ساعة. روتا كارلوفنا، عندك شي خطة جريئة جديدة؟ رايحة أشوف تشيرنيخ. اسمحي لي روح معك. ما بظن إنه إلي أكيد ما رح يقول لا. مورا، تعرف شي صحفي أجنبي اسمه كونييف؟ كونييف؟
لا ما بعرفه. صحفي مجاز ولا بيشتغل حر؟ ليكون كروغر كوفالسكي كونييف فاسيلي، أمريكي من المهاجرين البيض، بيكتب بالتايمز. تايمز؟ ايه شوف. كونييف كونواي. ليكون هذا نفس الشخص. لو سمحتي بدي اوتيل ناسيونال. طول النهار عم دور عليه. معك وزارة الخارجية. بدي اسألك، المواطن الامريكي فاسيلي كونييف هو نازل عندكم شي؟ فواكه، وبدي كمان أنينة شامبانيا، بريوت مع تلج. بس هيك. مرحبا، كيفك؟ شو أخبارك؟ أهلا وسهلا. أهلين يا رفيق. أهلين فيك. هلأ منجيب كرسي. خلص أنا بجيب عليك. بصراحة ما عندي كتير وقت. شو الموضوع؟ تفضلوا. سمعت بقصة البحارة اللي سحبتهم المي على أمريكا؟ ايه بشكل عام. هلأ هن كانوا بطريقهم على السفارة الروسية، بس مع الأسف زملائك مسكوهم هنيك. جمعنا كل الصحافة الغربية لحتى نورجيهم كيف أهل الشباب ناطرينهم يرجعوا لهون، بس مع الأسف صار معنا موقف محرج وما سمحوا لنا نحكي معهم حتى. ايه وشو مفكرين اني من هون بقدر اعمل شي بخصوص هذا الموضوع يعني؟ تقدر، معلوم. أكيد بتقدر. على القليلة نصحنا مثلا لوين نروح، لأنه ما عنا وقت بنوب. نيكولاي، يا ريت تسمعني. الصحافة الغربية عم تتابع هاي القضية ومركزة عليها، والاتحاد السوفيتي ما بيقدر يتراجع بنوب. فهمان عليكم. هي إدارة تانية، هنيك الخارجية، أما هون أنا بالداخلية. لهيك اعذروني ما بقدر. على راحتك. واضح إنه ما بده يتعاون. بدكم تعرفوا رأيي؟ حتى لو هالبحارة مو ناويين يهربوا، وحتى لو عم يحكوا الحقيقة، رح يعملوا فيهم شي هنيك. بيخلوهم يعترفوا بشو ما كان، وإن المخابرات الأمريكية شغلتهم من هن وصغار. تأخرتوا. تفضل. شكرا. هلأ اعذروني عندي لقاء بس سري. فيزا كونواي لسه بدها شهر لتخلص. بيكون عرف أو شاف شي من حكيه مع أمام شيف، ومشان هيك رايح على الولايات المتحدة الأمريكية بهالسرعة. بس شو عرف؟ ايه مفهوم شو؟ القصة خلص وصلته. هلأ الصحفي العظيم فاسيلي كونواي حيكتب عن الشاب المسكين المتعذب بروسيا يلي قدر يهرب بكل شجاعة على دولة الهامبرجر. ليك ورح يحطوا صورته مع الكاديلاك. كان وصار. بس هالشي مصيبة. بس يا روتا ما عنا وسائل تأثير. منيح اللي اجيتوا. واضح انه كونواي عمل مقابلة مع امه لمامشيف، وشكلها ناجحة لدرجة انه حيطير على نيويورك. ورح يكتب الحقير انه البحارة هربوا. بعد هيك مقالة اكيد رح يقتلون الشباب المساكين. وبأي رحلة رح يطير كونواي؟ اليوم المساء بالترانزيت. طيب شباب انتو فيكم تمشوا، انا رح روح على المطار. ليش؟ بدي احاول اقنع كونواي انه ما يكتب هالمقالة. ايه بس انت قلت انه ما في وسائل تأثير. مندور. مرحبا، كيفك؟ مرحبا. مسا النور. انت شو عم تحكي؟ هي لغتي. من بعد إذنك ممكن تنتقل للصف الرابع؟ لأنه هذا المقعد محجوز. مو مشكلة. لو سمحتي. غريغوري بيريكوف، بيل كونواي. أنا بتذكرك من مؤتمر باريس لما انقلب الوضع بلحظة. مزبوط فاسيلي ستيبانوفيتش.
أو بتحب نادي لك فاسيلي كونييف؟ يا نوشكا، لو سمحتي جيبي لي إلي وللسيد كونييف 200 غرام كونياك. تشرب كونياك ما؟ أنا بفضل الويسكي. للأسف ما عنا ويسكي، بس بقترح عليكم فودكا وفي مبيت أبيض وأحمر. أنا في معي. جيبي لي إلي. ها؟ بس بيريكوف زلمه ما راح يطلع معه شيء. في حدا جرح لك السيارة؟ وين؟ بتموت من الخوف عليها. لحظة، شوف الصدفة، حروح لعندها ورح تشوف شو بدي ساوي. أهل مرتي إجوا لعنا، مشان هيك روحوا لا تطول. بظن من الخطر تطلع إلى حالك، وخاصة شارع سادوفايا مليان كلاب. وانت دورية؟ فيك تقولي هيك، وقت الحاجة بيجي دغري. موصل؟ شو هالدورية اللي بتخرب الورد بالشوارع؟ مو وقتها. مرحبا تمارا إيفانوفنا. يلا باي. واضح انه خططك ما زبطت. استنى شوي، انا ما فهمت. شوفير؟ لو بتعرف شوفير مين هاد. سلام. تمارا إيفانوفنا، وشو رأيكم بالمناظر الطبيعية بنيفيروفا؟ كئيبة كتير. طبعا ما بيخلق من وجود شوية عاطفة بالطبيعة. بتعرف، ما كان لازم تطلع بدون موافقة. هلأ أكيد رح يلغوا الترخيص تبعك. ما بقى بيهم، المقال بيستاهل. شو اللي لقيته هنيك؟ طبعا إذا ما كان سر. طبيعي يكون سر، بس أنا بضمن لك إنه كتير رح يعجبك. حيكون مفاجأة. يا آنسة، أنا والرفيق بيريكوف صرنا جاهزين لحتى نشرب كونياك.